اهلا بيكم في حلقه جديده من عبد العظيم حول العالم. لو انت الحقيقه من الناس اللي بتحب الطبيعه والمغامره وفي نفس الوقت مهتم بالتكنولوجيا ونفسك تقضي اسبوع من الخيال، حلك عندي. جهز شنطتك ويلا بينا على تايوان. طبعا تايوان من البلاد الحقيقه المميزه جدا. التأشيرة بتاعتها من التأشيرات السهلة نسبيا، مش غالية. مدة الرحلة الحقيقة من القاهرة لتايبي العاصمة التايوانية حوالي 12 ساعة، من 12 ل 14 ساعة. وده طبعا ده لأن ما فيش رحلات مباشرة لهناك، فبتضطر ان انت بتاخد يعني كونكشن فلايت من احد الخطوط المتاحة لتايوان. العملة المستخدمة في تايوان هي الدولار التايواني. الجنيه المصري بالنسبة للدولار التايواني بيعادل 1.7 دولار تايواني. تايوان الحقيقة هي دولة موجودة في جنوب شرق آسيا في المحيط الهادي، وهي عبارة عن مجموعة جزر. الحقيقة من طول تايوان في مجموعة سلاسل جبلية من الشمال للجنوب، ودي من الحاجات الواضحة هناك يعني. طبعا زي ما بنتكلم في كل حلقة عن المعلومة الأهم في السفر، وهي تحديد الوقت اللي هتسافر فيه ودراسة المناخ في البلد في الوقت دوت. طبعا الأجزاء الشمالية من تايوان هي من الأجزاء اللي فيها برودة. طبعا لازم تخطط الوقت المناسب اللي انت تسافر فيه علشان تستمتع بالجو هناك وما يكونش فيه اي مشكلة. في الوسط والجنوب درجات الحرارة في الوقت العادي بتتراوح من 25 ل 16 درجة مئوية. طبعا بالنسبة للفنادق في تايوان، فنتيجة الطبيعة الساحرة اللي موجودة هناك، فطبعا الفنادق كلها ما تستغربش لما تنام وتصحى على شكل الخضرة والجبال والسماء الجميلة حواليك. ده غير طبعا ان في بعض الفنادق جواها ينابيع المية السخنة، وده من الحاجات المشهورة في تايوان. وتايوان الحقيقة فيها أكتر من 150 ينبوع للمياه السخنة اللي الزوار دايما بيستمتعوا بيها. ده غير طبعا السبا المنتشرة هناك بصورة الحقيقة يعني فيها تميز بالنسبة للمكان كطبيعة مميزة أصلا لدول جنوب شرق آسيا وخاصة تايوان. بحيرة الشمس والقمر، ودي الحقيقة واحدة من الجزر العظيمة هناك، ودي من الأماكن اللي أنا بنصح بزيارتها في حال زيارتك لتايوان. ودي طبعا فيها بيبقى حالة جميلة من الاسترخاء والاستمتاع بجمال الطبيعة والشلالات اللي موجودة هناك، وكمان تقدر تستمتع هناك بشرب الشاي والعصاير المميزة في المكان هناك. طبعا في يعني الناشونال باركس يعني منتشرة هناك ومشهورة هناك. أشهر مكانين هرشحهم للزيارة هناك هو كانتينج ناشونال بارك، وده واحد من الأماكن المميزة هناك بالغطس والسنوركلينج. والمكان الثاني هو تاروكو ناشونال بارك، وده طبعا من الأماكن العظيمة جدا هناك كأماكن للاستمتاع، وبيتنظم لها رحلات يومية شاملة كل الأدوات وكل الحاجات اللي ممكن تحتاجها، ودي بيتراوح سعرها من 100 ل 150 دولار أمريكي في اليوم. الحقيقة من الأماكن اللي تستحق الزيارة هناك هي مدينة قديمة اسمها لوجانج. المدينة دي طبعا مشهورة بالمباني المعمارية القديمة، مشهورة بالأسواق القديمة والقصور طبعا والتراث القديم، يعني بتنقلك في مرحلة زمنية مختلفة. طبعا مشهورة بالورش والأماكن بتاعت الحرف اليدوية القديمة والمأكولات الخفيفة اللي هي فيها برضو طابع قديم. فدي من المدن الحقيقة اللي برشحها للزيارة. طبعا في مكان مفيش حد بيروح تايوان وخاصة العاصمة إلا ولازم يزوره، وهو برج تايبي 101. البرج ده من أطول الأبراج اللي موجودة في آسيا، ما كانش أطولها على الإطلاق. ارتفاعه 509 متر. من الارتفاع ده طبعا تقدر تشوف مناظر يعني ما تتوصفش الحقيقة.
مناظر جميلة، بتشوف العاصمة بالكامل، بتشوف الجبال. طبعا ده وجهة سياحية مهمة. سعر تذكرة الصعود للبرج ده أعتقد من 150 ل 200 دولار تايواني، إنما مكان طبعا برشحه بقوة للزيارة. طبعا من الناس محب المغامرة وتسلق الجبال، بس ده تسلق آمن الحقيقة، هي منطقة جبل يوشان. جبل يوشان ارتفاعه حوالي 3900 متر عن سطح البحر. طبعا يبدو ان هو مسافة طويلة او ارتفاع طويل، انما الحقيقة الطرق بتاعة الصعود ليه هي طرق ممهدة وفيها نوع من المتعة برضو للناس اللي بتحب التريكينج وتسلق الجبال. طبعا ده من الوجهات المهمة اللي انا برشحها يعني. طبعا من الاماكن المهمه برضو في تايوان هو متحف القصر الوطني. متحف القصر الوطني الحقيقه بيتعرض فيه مجموعه كبيره من التاريخ الصيني والتاريخ التايواني في مراحل زمنيه كتير. المتحف ده طبعا فيه انشطه كتيره جدا، سواء حفلات او مهرجانات بتتم في الوقت ده، سواء اماكن يعني لعرض الفيديوهات وعرض مواد كتيرة. طبعا تقدر وانت في المكان ده ان انت يكون معاك مرشد بيتحدث اللغة الإنجليزية، والكلام ده ممكن يحصل مرتين في اليوم، بحيث ان هو يكون دليل معاك في جولتك داخل متحف القصر الوطني. سعر التذكرة تقريبا حوالي 250 دولار تايواني، وده من الأماكن اللي هتستمتع فيها كتير الحقيقة. هتعرفك جزء من تاريخ البلد وجزء من ارتباط البلد بالتاريخ الصيني، فده من الوجهات اللي برشحها بقوه. طبعا لو احنا بنتكلم على الاكل في تايوان، برضو من المحطات المهمه اللي بنتكلم عليها في كل حلقه عن كل بلد. طبعا طبقا ل CNN شبكه الاخبار الامريكيه، تم تصنيف تايوان كأحد أهم وجهات الأكل على مستوى العالم. الحقيقة الشكل التقليدي للأكل اللي هو الثلاث وجبات المعتادة في كل حتة مختلف شوية في تايوان. الأكل طبعا فيه تنوع كبير، وفي طبعا مطاعم من كل حتة، وطبعا الأكل الصيني نفسه والتايواني تحديدا حاضر طبعا بشكل مميز جدا هناك. هو عبارة عن مجموعة وجبات خفيفة على مدار اليوم، فأنت هتلاقي نفسك بتاكل أكتر من وقت هناك. طبعا الأسواق الليلية في تايوان والمطاعم ومحلات العصائر والحلويات دي موجودة طول الليل هناك، فالحقيقة يعني على غير ما انت متوقع شكلك هتاكل كتير في تايوان. طبعا زي ما احنا يعني درسنا وشفنا وعارفين دايما ان الحضارة الصينية ليها في الاحتفالات طقوس مميزة. تايوان برضو كده. تايوان الحقيقة فيها مناسبات واحتفالات على مدار السنة، فيها مناسبات عظيمة جدا وفولكلور شعبي جميل، وبيتعمل أكتر من احتفال مشهور زي عيد الحب وزي دراجون بوت فيستيفال وزي مهرجان مصابيح وزي راس السنة الصينية. طبعا لو قدرت ان انت تحضر حاجة من الحاجات دي هتستمتع بألبوم للتصوير أو للصور ضخم جدا، وتتعرف أكتر على الأزياء المشهورة والموسيقى المشهورة والعادات المشهورة في الحضارة التايوانية اللي هي مرتبطة بصورة كبيرة بالحضارة الصينية. طبعا من الحاجات يعني المعلومات المهمة اللي لازم اللي بيقرر إنه يسافر تايوان يكون عارفها عن الشعب التايواني. أول حاجة اللغة الرئيسية هناك هي اللغة الصينية بالإضافة لمجموعة لغات محلية تانية. طبعا الشعب التايواني بيتكلم إنجليزي بطلاقة، فمش هتلاقي مشكلة في التعامل معاه. طبعا الشعب التايواني هو من أكثر الشعوب المنتجة والمحبة للعمل على مستوى العالم، وده الحقيقة أنا طبعا كان يعني زيارتي كانت يعني كان فيها شق في التعامل مع الشغل والمؤتمرات وكده، واكتشفت قد ايه هم يعني شعب ودود وشعب لطيف وشعب منظم جدا ومحب للعمل، ويعني الحقيقه هم في وضع اقتصادي دلوقتي قوي ومنتظرهم كمان يعني محطات اقوى كمان اقتصاديا.
طبعا نسبة الذكاء بالنسبة للأطفال هناك طبعا نسبة عالية، ومصنفين عليه عالميا ك يعني أذكى الأطفال على مستوى العالم. طبعا بالنسبة لي يعني بمناسبة الكلام عن الأطفال ويعني معدلات ذكائهم العالية عند الأطفال في تايوان، الحقيقة ما تستغربش لما تلاقي الأطفال هناك ليهم أسامي يعني لطيفة جدا، زي ليون وزي تيبل وزي سيركل وحاجات بالشكل ده. طبعا في من الحاجات اللطيفة اللي هتلاقيها هناك ان في بعض الستورز بتقدم يعني خدمات متكاملة، تقدر ان انت تطبع فيها حاجات، وتقدر تبعت فيها طرد، وتقدر تعمل خدمات كتيرة، تدفع فواتير اي حاجة. فهم عندهم فكرة الخدمات المتكاملة بيقدموا لها يعني اماكن للكلام دوت. طبعا بالنسبة لي يعني صورة عاوزة انقلها بالنسبة للشوبينج في تايوان، فهو الحقيقة هتحس كأنك في أوروبا أو في أمريكا، سواء من طبيعة المحلات اللي موجودة هناك المتنوعة اللي موجودة في كل حتة، سواء حتى شكل المباني اللي موجود في العاصمة، هتحس ان انت في عاصمة غربية حديثة مستمتع بعمليه الشوبينج الموجوده هناك. طبعا تايوان الحقيقه من البلاد اللي هتحس بيها يعني هتحس خلال وجودك فيها بالاسترخاء والهدوء والامان، لان الشعب التايواني الحقيقه شعب ودود جدا، شعب مهذب جدا، ويعني اعتقد ان هي هتبقى فرصه لطيفه لتجربه جديده مع بلد زي تايوان. واستنوني الحلقة الجاية في حلقة جديدة من عبد العظيم حول العالم والكلام على دولة جديدة. شكرا.